Could take us to landing, please? Hey guys, landing here. Hey, landing. يلا خالي شوي يا العن بينزل غواص يلا خالي ما عليك جهد اخر لا دشينا لا والله قسم بالله تجي نزلها ما نزلها الحمد لله على السلامة أعزائنا الضيوف الحمد لله على سلامتكم وأهلا ومرحبا بكم في مطار حفلة في الدول في المدينة المنورة حيث التوقيت المحلي يشير إلى الساعة 4:05 ودرجة الحرارة الخارجية المتوقعة بمشيئة الله هي 35 درجة مئوية. أعزائنا الضيوف نرجو التأكد أدركت أعزائنا الضيوف نرجو إلقاء حزمة مقاعدكم وإشارة رمز أحمر للمقاعد. نرجو التأكد منكم بالاصطحاب جميعا من الحزمة الشخصية قبل مغادرة الطائرة. نتمنى لكم طيب الإقامة ويسعدنا أن نراكم قريبا على إحدى رحلات السعودية بتحرك سكاي. بعد 1000